وطبعا هنا وقفة لأجل قراءة سورة الفاتحة لوفاة والد رئيس الهيئة إدارية نادي الكرخ الأستاذ كريم حمودي. الحمد لله على كل حال، إنا لله وإنا إليه راجعون. مباراة الدور الخامس، الكرخ بالملابس الصفراء يلاقي الجيش بالملابس الاحتياطية، الملابس البيضاء والسراويل السوداء. مباراة الصدارة، الكرخ صاحب الصدارة والجيش المركز الثالث، وما بينهم فريق الشرطة. مباراة قوية ومهمة جدا للفريقين، وخاصة فريق طبعا الكرخ فاز في الدور الماضي على طبعا على فريق الحج، وبالتالي اليوم ايضا يريد الفوز على الجيش طبعا للبقاء في الصدارة وحيدا يغرد. وبالتالي مباراة مهمة جدا للفريقين تأتيكم عبر قنوات شبكة الإعلام العراقي، وبالتالي مباراة مهمة لكلا الفريقين. طبعا طاقم تحكيم عمار ناصر وحيدر سلمان الكابل المتفاهم جدا، وأيضا نتمنى الموفقية لهذا الثنائي الذي يدير هذا اللقاء، عمار ناصر وحيدر سلمان، وأيضا حكام طاولة مرتضى سعد وياسر مهدي، والإشراف دكتور أيمن ودكتور فاضل كردي. نتمنى الموفقية للجميع، نتمنى أن نشاهد مباراة كبيرة ما بين الفريقين، كلاسيكو كرة اليد العراقية. نتكلم عن 11 لقب للكرخ مقابل 12 لقب لفريق الجيش، وبالتالي 23 لقب في هذا اللقاء. بالتوفيق لحكام هذا اللقاء حيدر سلمان وعمار ناصر. مباراة الدور الخامس ما بين الكرخ والجيش، طبعا انتهت 4 مباريات، وهذه المباراة الخامسة ذي قار. 21-28 الحشد، وايضا الشرطة 45 22 نفط ميسان، كربلاء 29 24 نفط الوسط، نفط البصره 27 22 الكوت. بانتظار المباراة الختامية للدور الخامس، من سوف يفوز؟ الشرطة ينتظر هذا اللقاء بطبعا ترقب كبير، وبالتالي هي مباراة مهمة جدا للجيش والكرخ وأيضا الشرطة المنافس في هذا الدوري. صلاح راجي مدرب فريق الجيش، ماذا أعدت لهذا اللقاء المهم؟ يعني مباراة الفرصة الأخيرة لنادي الجيش، مباراة العودة إلى التنافس من جديد، بداية هذا اللقاء. هل ينجح فريق الجيش بقلب الطاولة على فريق الكرخ هنا في ملعبه في ميدانه؟ طبعا مباراة الأولى هناك مباراة في قاعة الجيش، فوز لنادي الكرخ بفارق 5 أهداف على نادي الجيش، وبالتالي يريد الجيش رد الفعل وأيضا العودة. نوال حافظ يحاول يعني بداية نادي الكرخ، الهجوم لمصلحة نادي الكرخ. يحاول الآن نادي الكرخ وتصويبه، وهدف أول لمصلحة نادي الكرخ. أول أهداف اللقاء تقدم لنادي الكرخ، هدف أول لمصلحة نادي الكرخ. هل يستطيع العودة الجيش؟ أول 54 ثانية هدف أول. علي رعد إلى مروان بن كمال، من جديد حسن كوكب يحاول الآن، طبعا إصابة علي طارق ومصطفى محمود لكن متواجدين على الدكة. علي وسام، حسن كوكب، علي وسام من جديد، مروان بن كمال يحاول الآن، يحاول فريق الجيش للعودة والتعادل. علي وسام تقدم، محاولة من حسن كوكب، تمرير مروان بن كمال لكن ما تفعل. هناك خطأ ورمية 9 أمتار، رمية 9 أمتار لمصلحة نادي الجيش. ما زال الاستحواذ والهجوم لمصلحة نادي الجيش، الباحث عن التعديل مروان بن كمال، تمريرات ما بين لاعبي الخط الخلفي، يحاول علي وسام، عادت لحسن كوكب من جديد،
وهناك أيضا خطأ. دفاع قوي، دفاع قوي، دفاع قوي لفريق الكرخ، وهنا تصويبة لكن بعيدة جدا من علاء جواد. تعود الكرة الآن لمصلحة نادي الكرخ. أبو المجد الأوائل حافظ، دخول من وائل حافظ، تصويب ورمية 7 أمتار، رمية 7 أمتار. وحاول وائل حافظ لكن هناك كان الاحتكاك من حسن كوكب باتجاه وائل حافظ. ويصوب ينجح بتسجيل الهدف الثاني، ينجح بتسجيل الهدف الثاني لمصلحة فريق الكرخ. الكرخ الآن هدفين لا شيء. الجيش هل يقلص الآن؟ يحاول فريق الجيش، زالة تغييرات تقاطعات، علي وسام دخول، لكن دفاع قوي من أبو المجد، دفاع قوي من أبو المجد، ورمية 9 أمتار، ورمية 9 أمتار لمصلحة نادي الجيش، وتصويبة من علي رعد، لكن تصدى زين العابدين، هجوم مرتد سريع، مجتبى، ينجح لاعب الدائرة مجتبى، وهدف ثالث، هدف ثالث لمصلحة نادي الكرخ. بداية قوية للكرخ على حساب نادي الجيش، 3 أهداف لنادي الكرخ في بداية هذا اللقاء. حسن كوكب لعلاء جواد. فريق الجيش يعاني في بداية هذا اللقاء على المستوى الهجومي، أيضا الفاست بريك سريع جدا للاعبي نادي الكرخ. علي وسام يحاول من جديد، مروان بن كمال، علي وسام يحاول الدخول، تمريرة خاطئة، أبو المجد هجوم مرتد سريع، وهدف، هدف عن طريق أبو المجد اللاعب المحترف المصري برفقة زميله لؤي جمال، وأيضا المدرب شريف المرسي مدرب نادي الكرخ. 4 مقابل لا شيء في 4 دقائق ونصف الدقيقة، 4 أهداف على التوالي لمصلحة نادي الكرخ. بداية قوية جدا لنادي الكرخ. يدخل الآن مصطفى بكري، مدينة لعلي وسام، مصطفى لحسن كوكب، يحاول فريق الجيش، هنا مروان بن كمال لحسن كوكب، يبحث عن تصويب، صوب والى الخارج، الى الخارج. هجوم الان سريع لمصلحة نادي الكرخ، شاهد السرعة، وهنا محمد علي مهدي لابو المجد، تمرير نقل الجناح وينجح، لكن هناك خطأ على بدر الدين، حاول بدر الدين حمودي ناصر لكن لمس منطقة 6 متر. هناك لاعب من لاعبين نادي الجيش، اعتقد حسن كوكب بعد احتكاك في اللقطة الماضية. السلام لحسن كوكب ودخول الكادر الطبي لأجل علاج هذا اللاعب. السلام لحسن كوكب. لغاية الآن نادي الجيش لم يستطيع التسجيل بعد مضي 5 دقائق، 5 دقائق مرت وعدت من أحداث الشوط الأول، ونادي الجيش لم يستطيع أن يسجل أي هدف. دفاع قوي من نادي الكرخ، وأيضا الحلول المفقود. الآن حسن كوكب يجب أن يخرج ل3 هجمات لفريقه حتى يعود مجددا. الكادر التدريبي لنادي الجيش صلاح راجي، ياسر جاسم، أحمد مزيد، وصبري ياسر. شاهد 5 دقائق مرت ودون أي تسجيل هدف. الآن نادي الجيش هل يسجل ولا يدافع عن طريق هذه الهجمة؟ صعوبة كبيرة على مستوى الهجوم بداية هذا اللقاء بالنسبة لنادي الجيش. علي وسام يحاول الآن مروان بن كمال، علي وسام من جديد، مروان بن كمال يحاول مصطفى بكري، ممتاز مصطفى بكري، أول أهداف نادي الجيش، يقلص الفارق إلى 4 أهداف. ينجح، وهناك بطاقة صفراء على أحمد طارق. نعم، بطاقة صفراء
عمار ناصر أشهرها بوجه أحمد طارق. أبو المجد لعب الجاسم غصاب، يحاول الآن فريق الكرخ، الآن هدوء لنادي الكرخ. أبو المجد، جاسم والحافظ، خط الخلفي، الآن التقاطعات، تمريرات، البحث عن المساحة، البحث عن الذخرة، البحث عن التصويب. الآن وصلت لبدر الدين، ينجح منير قاسم من أمام بدر الدين حمود ناصر. ينجح منير قاسم من أمام بدر الدين. منير قاسم تألق وتعملق أمام بدر الدين، لاعب منتخبنا الوطني بدر الدين، وأيضا لديه تجربة احترافية هناك في الكويت. يحاول المصطفى بكري دخول، لكن دفاع قوي جدا من محمد علي مهدي من أمام مصطفى بكري. الحيازة والهجوم وصل لمصلحة نادي الجيش. مروان بن كمال لعلي وسام، يحاول الآن مصطفى لعلي وسام ومحمد علي مهدي، ودفاع قوي من الكرخ. ماذا هناك؟ زين العابدين ينجح، لكن هناك رمية 7 أمتار عاد واحتسبها عمار ناصر. هل يعود نادي الجيش شيئا فشيئا بعد بداية غير جيدة؟ مصطفى محمد على لعبة رمية 7 أمتار، لاعب منتخبنا الوطني المهندس مصطفى محمد. مصطفى من أمام زين العابدين، هل ينجح مصطفى الغول أمام زين العابدين؟ زين العابدين يتألق أمام مصطفى الغول. هجوم سريع لمصلحة فريق الكرخة. أبو المجد، تمريرة وصلت وقطعت من فريق الجيش. البحث الآن عن الهجمة المنظمة، الهجمة المركزة، لا يريدون الاستعجال. علي رعد، مريرة مروان بن كمال، لكن محمد علي مهدي مدافع قوي جدا. محمد علي مهدي عادت من جديد لمصلحة نادي الجيش، الباحث عن التقليص من خلال هذه الهجمة. علي وسام يحاول الآن إلى التونسي مروان. علي وسام، مصطفى بكري، لكن دفاع قوي من مجتبى من أمام مصطفى بكري. عادت من جديد لمصلحة نادي الجيش. علي وسام والتمريرات، البحث عن التصويب الخلفي، لكن دفاع قوي. 5-1 لشريف المرسي، تعطي ثمارها بدفاع قوي جدا. ومن خلفهم حارس متألق اسمه زين العابدين. ينجح زين العابدين محمد، تعود للكرخة والحافظ، تمريرة خاطئة، فاست بريك للسرعة والانطلاقة من علي رعد. ينجح علي رعد وزين العابدين، زملاء الأمس هناك في نفط ليسان، واليوم منافسين فيما بينهم، واحد مع الكرخة والثاني مع الجيش. عادت روح الجيش من جديد. هدف ثاني، تقلص الفارق إلى 3 أهداف. الكرخة وقف قليلا عن التسجيل، هي يعود إلى التسجيل من خلال هذه الهجمة. والى جاسم غصاب، وتصويبة العارضة تقف أمام حافظ. تصويبات جاسم غصاب تحتاج إلى مجهر حتى يشاهدها حارس المرمى، لكن هذه التصويبة شاهدتها العارضة وردتها العارضة. من جديد لمصلحة نادي الجيش، هل يقلص الفارق إلى هدفين؟ هل يعود الجيش في هذا اللقاء في الشوط؟ نعم، ما زال الوقت مبكر، وبالإمكان أن يعود فريق الجيش. لديه الأدوات، لديه الإمكانيات، لديه اللاعبين. دفاع متقدم من الكرخ لأجل شل الخط الخلفي، وهنا مصطفى محمد، لكن صعب جدا. دفاع قوي من أحمد طارق ومجتبى. من جديد محاولة علي رعد من أمام جاسم غصاب، لكن هناك خطأ لمصلحة علي رعد. اللاعب سريع وسريع جدا. هنا مروان، تصويبة إلى الخارج من مروان بن كمال، وأهدر فرصة لتقليص الفارق إلى هدف. 4 الجيش، 2 الكرخ، والفارق هدفان. هل يعود الكرخ ويعزز تقدمه بهدف خامس ليصل الفارق إلى 3، أم هناك كلام للجيش؟ الكرخ الآن بالهدوء قبل حدوث العاصفة، قبل حدوث السرعة،
قبل حدوث التصويب من أبو المجد جاسم غصاب إلى وائل حافظ. يا الله، لقطة جميلة، لقطة فنية جميلة ما بين لاعبي نادي الكرخ. بدر الدين أتى إلى مركز الدائرة، ووائل حافظ ذهب إلى الجناح الأيمن ونجح بالاستلام ونجح بالتسديد ونجح بالتسجيل ليكون هدف خامس لمصلحة فريق الكرخ الذي يعيد فارق الأهداف إلى 3. مصطفى محمد إلى مصطفى بكري. 5 الكرخ 2 الجيش. مرت 11 دقيقة، مرت ال10 دقائق الأولى، الآن 10 دقائق الثانية. على جواد ينجح على جواد في الزاوية الضيقة، زاوية زين العابدين محمد. عاد فريق الجيش قلص الفرق الهدفين. الآن الهجوم لمصلحة جاسم غصاب. يا الله يا الله، هذه تصويبات جاسم تحتاج إلى مجهر لأجل رؤية سرعتها، لأجل معرفة دقتها. نعم، لديه مهارة تصويب جميلة جاسم غصاب بلاي ميكر نادي الكرخ. سبق وأن مثل الجيش، وسبق وأن احترف هناك في الجزائر مع نادي الشباب، وهناك في الإمارات مع نادي النصر. هدف آخر لمصلحة نادي الكرخ، محاولة من مصطفى بكري، لكن دفاع قوي، دفاع قوي، دفاع قوي وقوي جدا من الكرخ. نعم، دفاعات الكرخ قوية، وبالتالي الحلول قليلة وقليلة جدا من نادي الجيش. مصطفى إلى علي وسام. مروان بن كمال يحاولان علي وسام تمريرة على جواد، لكن لم يستطيع. عادت من جديد مروان بن كمال البحث عن تصويبه، لكن شاهد الدفاع القوي من أبو المجد من أمام مروان بن كمال. الصراع التونسي المصري ينتقل من أفريقيا والعرب هنا ولا قاعد نادي الكرخ، واحد مع الكرخ والثاني مع الجيش. نعم، الصراع التونسي المصري على مستوى كرة اليد الأفريقية والعربية صراع تاريخي، صراع تاريخي. الله يا علي يا رعد، الله يا علي يا رعد، ما يسجل أهداف. شاهد السرعة، سجل هدف وعاد سريعا وضغط على محمد علي مهدي، ومحمد علي مهدي لم يستطع السيطرة على الكرة. نعم، علي رعد، وهنا التمريرة الطويلة، لكن زين العابدين يقف سدا منيعا من أمام مصطفى الغول. هذا هو زين العابدين، نجح من أمام مصطفى الغول لغاية الآن لم نشاهده بالصورة المطلوبة. ليس هذا مصطفى محمد الذي نعرفه سواء مع نادي الجيش أو مع منتخبنا الوطني. لاعب مهم جدا على مستوى مركز الدائرة. أبو المجد لا بدر الدين، والحافظ لا بدر الدين. بدر الدين هو بلاي ميكر، وجاسم غصاب الآن التحرك. نعم، من جاسم غصاب إلى وائل حافظ إلى أبو المجد. لم ينجح أبو المجد. نعم، لا وجود للهدف في الشباك الخارجية. 6 الكرخ 4 الجيش. هل يعود الجيش؟ زين العابدين متواجد بقوة زين العابدين، ويحيي الجماهير الحاضرة. هناك خطأ لمصلحة وائل حافظ. علي رعد يقدم مباراة كبيرة على المستوى الدفاعي، على المستوى الهجومي. جانب من الحضور في قاعة نادي الكرخ لأجل مشاهدة كلاسيكو كرة اليد العراقية، كلاسيكو الألقاب، كلاسيكو التاريخ، كلاسيكو العراقة، كلاسيكو الحماسة، كلاسيكو الإثارة. وأكيد كل متابعي ومحبي كرة اليد اليوم أنظارهم وأبصارهم نحو هذا اللقاء الكبير، اللقاء الممتع ما بين فريقين عريقين، ما بين فريقين حقق الألقاب وأيضا اشتركا في العديد من البطولات الآسيوية والعربية والأقليمية. الكرخ يحاول، الجيش عاد بقوة دفاعه. نعم، الجيش وصلاح راجي معروف بقوة الدفاع، معروف بالصلابة الدفاعية. جاسم غصاب هل يجد الحلول؟ وائل حافظ
تصويبة والي للخارج، وهنا منير قاسم لونج باص وتصويبة، ينجح محمد صاحب. عاد الجيش، عاد الجيش بعد بداية قوية للكرخ ب4 أهداف مقابل لا شيء. الجيش يسجل أهداف تلو الأهداف ويصل الآن الهدف الخامس. 5 الجيش 6 الكرخ. وعلى أثر هذا التقليص وتقليص الفارق من الأهداف من قبل نادي الجيش، شريف المرسي يتدخل ويطلب وقت مستقطع. ينتهي الوقت المستقطع الذي طلبه المدرب المصري شريف المرسي. والعود نستلف اللقاء من جديد في شوطه الأول. يحاول الآن فريق الكرخ أن يعود ويسجل الأهداف، لكن الجيش الآن قوي دفاعيا، قوي دفاعيا. وهنا تمريرة ومحاولة من لؤي جمال، من لؤي جمال المصري، واحتكاك قوي مع مروان بن كمال التونسي. نعم، احتكاك قوي في اللقطة الماضية. ماذا هناك؟ ماذا سوف؟ ماذا؟ هل هناك قرار إداري من قبل الكبل عمار ناصر وحيدر سلمان؟ هل نشاهد قرار إداري بالسلام لمروان بن كمال الذي يخرج الآن؟ والاحتكاك الأخير تم احتساب رمية 7 أمتار. أكيد الاطمئنان، لاعب مهم جدا في صفوف فريق الجيش. جاسم غصاب أمام منير قاسم. جاسم غصاب متخصص رميات 7 أمتار بالنسبة لفريق الكرخ. جاسم ومنير، جاسم ومنير، ينجح جاسم غصاب، وهدف سابع، هدف سابع لمصلحة نادي الكرخ. 7 الكرخ 5 الجيش، الفارق يعود إلى هدفين. علي رعد الآن، دخول رائد عبد الزيد، لاعب الخبرة بالتجربة، لاعب منتخبنا الوطني السابق. أكيد يدخل بديل مروان بن كمال. يحاول الآن رائد عبد الزيد، لا علي رعد، رائد عبد الزيد من جديد يبحث عن زاوية التصويب، يمر لعلي وسام، لا مصطفى بكري، مصطفى بكري، ورمية 7 أمتار، رمية 7 أمتار. الله، عائلة جميلة، طفلة جميلة، وحاضر هنا في قاعة نادي الكرخ لمتابعة هذا اللقاء المثير والجميل. نعم، عواننا الجميلة، عواننا الراقية، أكيد ما تكون ذواق ليس فقط لكرة القدم. نعم، الرياضة ليس فقط كرة القدم، الرياضة ليست فقط كرة القدم. حسن كوكب على تنفيذ الرمي 7 أمتار أمام زين العابدين، ينجح حسن كوكب. سنوات طويلة مع نادي كربلاء، لكن في هذا الموسم ينتقل إلى الجيش. 7-6، يعود الفرق إلى هدف واحد. بدر الدين حمود الأوال حافظ، جاسم غصاب، الكرخ لا يريد الاستعجال. أبو المجد، تمرير محمد علي، رمية 7 أمتار، ومعها إيقاف لمدة دقيقتين على رائد عبد الزيد. نعم، إيقاف لمدة دقيقتين على رائد عبد الزيد لاعب الخبرة من أمام رامي علي. رامي علي الآن، جاسم غصاب أيضا على تنفيذ هذه الرمية من أمام منير قاسم. رمية 7 أمتار أخرى لمصلحة نادي الكرخ، أيضا جاسم غصاب على التنفيذ. جاسم أمام منير قاسم. جاسم هل ينجح؟ ينجح من ما بين الأقدام. نعم، من بين أقدام منير قاسم ينجح جاسم غصاب. 8-6، الفارق هدفين. هل يعود ليقلص
إلى فارق هدف واحد. فريق الجيش الآن يلعب بدون حارس مرمى، يقول حسن كوكب بديلا لحارس المرمى بسبب إيقاف وهنا الله يعلم، الله يا علي رعد ينجح التخلص من جاسم غصاب ويسجل هدف سابع من أبو المجد. تصويبة لكن بلوك دفاعي على طريقة الفولي بول، على طريقة الكرة الطائرة. ينجح دفاع نادي الجيش بالتصدي لكرة أبو المجد. هذا الآن فريق الكرخ الهجوم من جديد لمصلحة نادي الكرخ. جاسم غصاب، مشاهد لؤي جمال المصري لاعب الدار الآن يدخل. جاسم غصاب، لواء الحافظ، دخول وتصويبه في العارضة والسكند بول لمصلحة أبو المجد. ينجح أبو المجد بعدما تخلص من مصطفى الغول ويصوب وينجح بتسجيل هدف لمصلحة نادي الكرخ. هذا هو أبو المجد، نعم، ينجح بتسجيل الهدف التاسع. 9-7 يعود الفرق إلى هدفين. الآن المباراة تسير هدف بهدف، نعم، هدف بهدف بعدما عاد فريق الجيش وقلص الفارق من 4 أهداف إلى هدف واحد. هل يعود يخلص الفارق إلى هدف واحد؟ رامي علي يحاول ضغط طريقة 5-1. حسن كوكب، هناك رمية صعد امتار لمصلحة فريق الجيش. حسن كوكب لعلي وسام. 9-7 دخلنا الدقيقة 20. حبة المشاهدين مصطفى بكري، دخول تمرير لعلي وسام. حسن كوكب البحث عن زاوية التصويب. ماذا هناك خطأ دفاع قوي جدا على مصطفى بكري، لاعب خطر جدا. علي وسام يحاول امام رامي علي لمصطفى بكري، لكن ايضا دفاع قوي واشاره اللعب السلبي حاضره، يجب لاعبي الجيش، نعم، يجب ان يصوبوا 4 تمريرات. حتى مصطفى محمد يقول لاعبيه لدينا 4 تمريرات، يقول للزملاء لدينا 4 تمريرات. كم تمريره؟ هل بقت تمريرتين؟ نعم، تمريرتين حسب اشاره الحكم عمار ناصر. الان علي وسام يجب ان يصوب، لم يصوب، وصلت لمصطفى محمد وبقت تمريره واحده. نعم، بقت تمريره واحده. انا ايضا احسب يا عمار ناصر، نعم، حتى نحسب التمريرات بسبب اشاره اللعب السلبي. يجب الان التصويب. مصطفى محمد بماذا تغمز، لكن ابو المجد ينجح. عادت لمصلحة نادي الجيش. ابو المجد داخل منطقة 6 متر. ايضا اشارة اللعب السلبي. يجب التصويب من قبل لاعبي نادي الجيش. دفاع قوي في هذه الهجمة من لاعبي نادي الكرخ. علي رعد صوب، لكن بعيدة جدا من علي رعد الى الخارج. عادت الى مصلحة نادي الكرخ. جاسم غصاب الى ابو المجد يبحث عن زاوية تصويب ورمية 9 أمتار. وسط اعتراض من دكة بدلاء نادي الجيش على هذا الخطأ، لكن الخطأ موجود يا كابتن صلاح. تعود الآن الحيازة والهجوم لمصلحة نادي الكرخ. جاسم غصاب يطلب من اللاعبين الهدوء، يطلب من اللاعبين التركيز، بلاي ميكر على مستوى عالي. غصاب، وهذا وائل حافظ البوكرايت والقوي جدا، لاعب منتخبنا الوطني. دفاع الجيش وقوية جدا في هذه اللقطة وفي هذه الهجمة. والحافظ مرر إلى لؤي، ينجح لؤي جمال، ويا جمالك على هذا التصويب. صلاح راجي غير راضي تماما عن اللقطة الدفاعية في الهجمة الأخيرة والهدف الأخير لمصلحة نادي الكرخ. 10 الكرخ 7 الجيش. هذا الفارق 3 أهداف. هل يقلص الجيش؟ الآن علي وسام لرائد عبد الزيد لعلي رعد لرائد إلى علي وسام. تمريرات من قبل لاعبي نادي الجيش. البحث عن فراغ، البحث عن مساحة، البحث عن زاوية. دفاعات الكرخ قوية في هذه اللحظة. يحاول الآن فريق الجيش. رامي علي دفاع قوي. حسن كوكب يبحث عن تصويب، يمرر لعلي وسام، وصلت لعلي رعد، لكن أبو المجد يخطأ بالدفاع ورمية 7 أمتار لمصلحة نادي الجيش. أيضا علي رعد يقدم أداء ممتاز جدا. علي رعد خاصة على المستوى الهجومي. رمية 7 أمتار، من على التصويب؟
حسن كوكب. الآن دخول الحارس البديل حسين عبد الهادي. حسن كوكب، حسن كوكب وحسين عبد الهادي. هل ينجح الحارس البديل امام حسن كوكب؟ ينجح حسن كوكب، ينجح حسن كوكب. حسن كوكب والده كوكب الحسن، لاعب منتخباتنا الوطنيه وايضا مدرب منتخباتنا الوطنيه، اسم كبير على مستوى كره اليد العراقيه وايضا كره اليد الكربلائيه بصوره خاصه. مصنع للاعبي كره اليد حسن سيد كوكب، كثير ما انتج من اللاعبين، 3 اولاده يمارسون كره اليد، حسن كوكب وحسين كوكب وايضا الشقيق الثالث ابو المجد يلعبها لجاسم غصاب. ماذا هناك خطا على لؤي جمال، خطا على اللاعب المصري، خطا على لاعب الداره، عادت للجيش. هل يعود الجيش ويقلص الفرق الى هدف واحد؟ هنا تصويبه ورميه 7 امتار اخرى، ورميه 7 امتار اخرى على وائل حافظ، رميه 7 امتار اخرى لمصلحه نادي الجيش. هل يعود فريق الجيش ويقلص الفارق الى هدف واحد من جديد؟ رميه 7 امتار، من على التصويب؟ هل حسن كوكب؟ نعم ايضا حسن كوكب ياتي على تصويب الرميه 7 امتار. هذه المره زين العابدي وليس حسين عبد الهادي. زين العابدي امام حسن كوكب، ينجح حسن كوكب، ينجح حسن كوكب ويسجل الهدف التاسع قبل نهايه الشوط الاول ب6 دقائق. 9 الجيش 10 الكرخ، فرق هدف واحد. اكيد هي مباراه كبيره ومثيره ما بين الفريقين. والحافظ لابو المجد، فريق الكرخ لا يريد الاستعجال، يريد التركيز في هذه الهجمه. لؤي جمال وائل حافظ، الان دخول منوني، منتظر ناظم الى وائل حافظ، وائل حافظ الى ابو المجد، الى رامي، الى ابو المجد من جديد، والبحث عن تصويب. صوب وائل حافظ لكن الى الخارج، تعود لمصلحه نادي الجيش. الجيش هل يعدل الان؟ هل يعدل الان؟ دفاع الجيش عاد الى صلابته المعروفه. نعم دفاع الجيش معروف جدا بالقوه الدفاعيه. علي وسام الى رائد عبد الزيد، الى علي وسام من جديد. يحاول نادي الجيش البحث عن هدف التعادل. هل يعدل الان الجيش؟ مصطفى بكري الى علي وسام، الى رائد عبد الزيد، علي وسام مصطفى بكري، ودفاع قوي من رامي علي. علي وسام لرائد عبد الزيد، يحاول الان فريق الجيش لحق بالكره. مصطفى بكري الى رائد عبد الزيد. الله الله يا رائد عبد الزيد، الله يا رائد عبد الزيد، كره جميله وتصويبه راقيه وهدف التعادل. ووائل حافظ، خطا على وائل حافظ، الهدف لم يحتسب. 10-10. هل يتقدم فريق الجيش لاول مره في هذا الشوط قبل 4 دقائق من نهايه هذا اللقاء؟ ماذا هناك؟ هناك ايقاف للوقت ام وقت مستقطع؟ نعم هناك ايقاف من قبل مشرفين اللقاء، واعتراض من صلاح راجي. حيدر سلمان يحاول ان يهدئ صلاح راجي. نعم كابتن صلاح راجي يعني عليك الهدوء، لكن هو شخص بطبيعته عصبي. نعم لكن بطاقة صفراء مستحقة يا صلاح راجي، بطاقة صفراء مستحقة يا كابتن صلاح راجي. نعم معروف صلاح راجي بعصبيته، لكن المدربين المتميزين، وايضا هو من ضمن الكوادر الوطنية في اخر بطولة اسيوية، وكان متواجد ضمن الكادر التدريبي برفقة الكابتن ظافر صاحب، الذي نتمنى له السلامة والشفاء العاجل، وأن يعود إلينا أيقونة كرة اليد العراقية على مستوى التدريب ظافر صاحب.
بطاقة صفراء تم تسجيلها، أشار حيدر سلمان. حيدر سلمان معروف بالحزم. عادت الآن الحيازة لمصلحة فريق الكاف. 10 مقابل 10، وشوط أول 10-10 من قبل الفريقين. بداية قوية لنادي الكاف في الشوط الأول، لكن سرعان ما عاد نادي الجيش وقلص الفرق شيئا فشيئا، والآن وصل إلى التعادل. منوني إلى أبو المجد، إلى منوني من جديد. يحاول الآن فريق الكرخ يبحث عن التقدم من جديد. منوني إلى أبو المجد، أبو المجد وتصويبة، لكن منير قاسم ممتاز التصدي، تركيز عالي، ذهنية عالية من منير قاسم. الآن فريق الجيش هل يتقدم الآن قبل نهاية الشوط الأول؟ رائد عبد الزيد الشرطة ينتظر تعثر الكرخ سواء بالتعادل أو بالخسارة، وأيضا الجيش الفوز ولا شيء غير الفوز حتى يستطيع العودة إلى المنافسة وإلى الصدارة، كون الخسارة سوف تبعده بشكل كبير على المنافسة على الدوري العراقي. دخول وتصويب، لكن حسين عبد الهادي تصدى، وهناك إيقاف لمدة دقيقتين على أبو المجد ارتكب المحظور، وبالتالي إيقاف لمدة دقيقتين، ورمية 7 أمتار، رمية جزائية للجيش. حسين عبد الهادي أمام حسن كوكب، حمود ناصر يترقب، شريف المرسي ينظر على ماذا هي الحلول، ما هي الخطة اللازمة لعودة الكرخ للتقدم. لكن هل يتقدم الجيش عن طريق هذه رمية 7 أمتار؟ حسن كوكب أمام حسين عبد الهادي، ينجح حسن كوكب، يتقدم نادي الجيش الآن 11 مقابل 10، الفارق هدف واحد لمصلحة نادي الجيش. الجيش يتقدم لأول مرة في الشوط الأول بعد مضي 27 دقيقة، متبقي 3 دقائق فقط. هل يخرج الحارس ويدخل لاعب؟ نعم، خرج الحارس. لا، الحارس لم يخرج، ما زال الحارس موجود. 5 لاعبين على المستوى الهجوم الآن دخل أحمد طارق، جاسم غصاب لأحمد طارق، هنا بدر الدين، لكن دفاع قوي من مصطفى بكري من أمام بدر الدين. حمود ناصر كابتن نادي الكرخ، أحمد طارق إلى بدر الدين الذي يلعب الآن بكراي، تمريرة جميلة بدر الدين، لكن لؤي جمال يفشل، ومنير قاسم ينجح. يا الله، منير ينير درب الجيش بالهدف 12 بعدما فشل لؤي جمال، بعدما صوب بالعارضة. عادت إلى منير قاسم، ومنير بتصويبه من مسافة بعيدة من المرمى إلى المرمى، ويسجل الهدف 12. الجيش الآن يتقدم بفرق هدفين. غصاب إلى بدر الدين، لم يلحق بالكرة، عادت لمصلحة نادي الجيش. هل يتقدم نادي الجيش بفارق 3 أهداف؟ هل يوسع الفارق؟ هل يعزز التقدم نادي الجيش من خلال هذه الهجمة؟ علي وسام الآن يحاول رائد عبد الزيد وفريق الكرخ منقوص العدد، وهناك وقت مستقطع لمصلحة صلاح راجي، لمصلحة نادي الجيش قبل نهاية الشوط الأول بدقيقة ونصف الدقيقة.
رمية 7 الأمتار. مهيمن محمود يدخل الآن، حارس البديل من أمام جاسم غصاب. هل يقلص الفارق جاسم غصاب؟ جاسم أمام مهيمن. جاسم هل ينجح؟ ينجح جاسم، ينجح جاسم بتسجيل الهدف 11. يقلص الفارق الهدف 1، متبقي 10 ثواني. نعم 10 ثواني. هل يستطيع الجيش أن يسجل في هذه الثواني؟ يجب الآن التصويب من مصطفى بكري. دفاع قوي، ومع هذا الدفاع القوي، ومع هذا الدفاع القوي ينتهي الوقت، لكن يجب أن طبعا تصوب هذه الكرة. مصطفى الغول، مصطفى الغول هو من سوف يصوب. 6 لاعبين من لاعبي نادي الكرخ في الجدار البشري، جدار بشري أصفر. الجدار الأصفر معروف لنادي دورتموند، نعم، في السيجنال إيدونا بارك، لكن في الملعب الشهير ملعب الرعب، لكن الآن هنا جدار أصفر باسم نادي الكرخ. مصطفى الغول أمام جدار الأصفر، الله، كاد أن يسجل هدف، لكن خلاص انتهى الشوط الأول بتقدم نادي الجيش ب 12 هدف مقابل 11 لنادي الكرخ. حبيت المشاهدين استراحة قصيرة ونعود إليكم مجددا، لا تذهبوا بعيد. جايك امام جايك جايك هنا جايك.
أعزائي مشاهدي قنوات شبكة الإعلام العراقي، نحييكم مجددا وأحداث الشوط الثاني ما بين ناديي الكرخ والجيش. تركنا الشوط الأول بتقدم نادي الكرخ، تقدم نادي الجيش على الكرخ 12 هدف مقابل 11 هدف. الآن الشوط الثاني لمن سوف تكون الغلبة؟ الجيش إذا ما فاز على نادي الكرخ يعني الأمور سوف تكون حامية الوطيس، تنافس كبير وإثارة منقطعة النظير ما بين الثلاثي الجيش والكرخ والشرطة. نعم، الكرخ سوف يكون لديه خسارتين والجيش سوف يكون لديه خسارة وأيضا تعادل. مباراة كبيرة جدا في شوطها الأول كانت على الموعد، وبالتالي نتمنى أن يكون شوط ثاني أيضا شوط على مستوى عالي ومستوى كبير جدا من الإثارة والندية والحماس. توجيهات حكام هذا اللقاء عمار ناصر وحيدر سلمان لأجل ضبط هذا اللقاء الكبير ما بين الفريقين، كلاسيكو كرة اليد العراقية تجمع الكرخ والجيش هنا في قاعة نادي الكرخ، قاعة الشهيد منذر علي شناوي. بدأ الشوط الأول، بدأ الشوط الثاني، وأيضا التحايا من جديد ما بين لاعبي الفريقين. بداية للجيش، هل يعزز التقدم بفارق هدفين؟ يبقى فارق الهدف. يحاولان علي وسام، الأراد عبد الزين، علي وسام، حسن كوكب، علي وسام من جديد، تمريرات لمصلحة نادي الجيش، البحث عن زاوية التصويب. حسن كوكب نعم صوب، نجح، نعم صوب ونجح حسن كوكب ليتقدم نادي الجيش 13 مقابل 11 وخطأ على جاسم غصاب. عودة مصلحة نادي الجيش، هجوم سريع لكن تصدي لحسين عبد الهادي من امام مصطفى محمود اللاعب المصاب قبل هذا اللقاء. والان طبعا مصطفى محمود ذكر بالحرف الواحد مصطفى محمود لو يدي تقطع في هذا اللقاء سوف اشارك به. اي روح لدى هذا اللاعب مصطفى محمود الذي استلم الكرة الان. نعم، اي روح لدى هذا اللاعب، يقول لو قطعت يدي سوف اشارك في هذا اللقاء. طبعا ولديه كسر على مستوى اليد والان يشارك. بصراحة روح كبيرة، بالرغم من الكادر التدريبي لفريق الجيش لم يقبل مشاركته، لكن هو اصر على المشاركة. على العموم يحاول فريق الجيش تصويبه، وحسين عبد الهادي ينجح، ويبقى فارق الهدفين. هل ينجح وائل حافظ ورفاقه بالتقليص؟ ماذا هناك يا سيد الحكم؟ ماذا هناك؟ هل هناك عقوبة إدارية وطلب للكادر الطبي من فريق الكرخ للدخول، وطبعا علاج أبو المجد وأصابه على مستوى الوجه بالسلامة لأبو المجد. نعم، إيقاف لمدة دقيقتين على راد عبد الزين لاعب الخبرة، وإيقاف لمدة دقيقتين. وأبو المجد أيضا سوف يخرج لثلاثة هجمات. بالسلامة لأبو المجد. الكرخ قادم من انتصار على فريق الحشد 31-25 فارق 6 أهداف. أكيد تنافس رباع الأطراف، لكن الحشد بعد الخسارة من أمام الكرخ في الدور الماضي الدور الرابع الأمور ازدادت صعوبة. أبو المجد يبقى في طبعا نعم يبقى في الملعب كون لا يخرج لمدة 3 هجمات، كون هناك خطأ، وتعود الهجوم لمصلحة فريق الكرخ. قطعت الكرة من حسن كوكب، هجوم مرتد سريع، يحاول لك حسين عبد الهادي ينجح، لكن هناك رمية 7 أمتار. حاول محمد صاحب، لكن رمية 7 أمتار وسط استعراض وكلام ونقاش من لاعبين نادي الكرخ مع
حكام هذا اللقاء. رمي سبتار حسن كوكب امام حسين عبد الهادي. حسن هل ينجح امام حسين عبد الهادي؟ حسن امام حسين ينجح حسن، ينجح حسن ويسجل هدف الرابع عشر. يتقدم الآن فريق الجيش بفارق 3 أهداف. الآن هدف ويقلص أو لا يحتسب الهدف. لم يحتسب الهدف ويبقى الفارق 3 أهداف. فريق الجيش اللي يتقدم الآن بفارق 4 أهداف من خلال هذه الهجمة من الكرخ يعود. نعم الكرخ يملك كل الأدوات، يملك كل الحلول، وما زال الوقت مبكرا من الشوط الثاني، متبقي 27 دقيقة أو أقل بقليل. الجيش البحث عن التعزيز، البحث عن التقدم بفارق 4 أهداف. حسن كوكب أمام وال، لكن هناك دفاع قوي من محمد علي مهدي ورمية 9 أمتار. مصطفى يلعبها لعلي وسام، إلى من؟ إلى أحمد، إلى علي وسام، إلى حسن كوكب تمريرة لعلي وسام من جديد لعلى جواد، ينجح. نعم زاوية صعبة وينجح حسين عبد الهادي. عادت للكرخ أبو المجد إلى وائل حافظ. حافظ الدرس جيدا. وائل حافظ من خلال هذه التصويبات الحوضية الجميلة. الهدف الثاني عشر يقلص الفارق إلى هدفين. الكرخ يحاول العودة من جديد. علي وسام إلى راد عبد الزيد. هنا علي راعى الدخول وتصويب، لكن تصدي من حسين عبد الهادي الذي تألق قبل قليل أمام علي جواد، والآن يتألق أمام علي رعد. لاعبي الجناحان تم تعطيلهم من قبل حسين عبد الهادي. المحاولة ما زالت لمصلحة الجيش. علي وسام وهناك خطأ على اللاعب المهاجم. عادت لمصلحة نادي الكرخ. هجوم سريع. أبو المجد حاول الدخول والتصويب ويسجل الهدف الثالث عشر. المباراة الآن مباراة سرعة. مصطفى الغول بالخبرة والتجربة يطلب من اللاعبين الهدوء. الكرخ عاد وقلص الفارق الآن إلى هدف واحد. 13 الكرخ 14 الجيش الباحث الآن عن تعزيز التقدم وهدفين أمام فريق الكرخ الذي يعود شيئا فشيئا. نعم 14-13 مضت 5 دقائق من الشوط الثاني. ارجع بنا المخرج إلى أجواء اللقاء. ارجع بنا المخرج. ماذا هناك يا سيد الحكم؟ مطالبات بالإيقاف لمدة 2 دقيقتين، وبدر الدين حمودي يأخذ دور القيادة، يأخذ دور الكابتنية، ونقاش ما بين حكمي اللقاء. نعم شاهد بدر الدين حمودي يطلب الهدوء من لاعبي الكرخ ودكة البدلاء. نقاش ما بين عمار ناصر وحيدر سلمان، الكبل المتميز في عالم تحكيم كرة اليد العراقية. نتمنى لهم الموفقية وأيضا النجاح على المستوى الآسيوي في الاختبار القادم لهذا الثنائي المتميز جدا. ماذا هناك؟ بدر الدين ومصطفى الغول، ونقاش سبق أن لعبا سوي مع نادي الجيش. بدر الدين ومصطفى وأيضا منذ سنوات يلعبان سوية مع المنتخب الوطني. وإيقاف على من؟ هل الإيقاف على أبو المجد؟ نعم إيقاف على أبو المجد أو على مصطفى الغول، أم على الثنائي مصطفى الغول وأبو المجد؟ نعم إيقاف على 2 من اللاعبين، واحد من الكرخ اللي هو أبو المجد المصري، والثاني مصطفى محمد من نادي الجيش. خطأ الآن لمصلحة نادي الجيش. الإيقاف الثاني حمود ناصر يطلب الهدوء من شريف المرسي، وأيضا يحاول أن يمتص الحكم. نعم
الإيقاف الثاني على أبو المجد، الإيقاف الثالث سوف يلقي به خارج هذه الصالة، يذهب إلى المدرجات. حسن كوكب لراد عبد الزيد من جديد، يحاولان فريق الجيش. حسن كوكب، مصطفى بكري، وهناك خطأ، كاد يفقد الكرة مصطفى بكري. حادث من جديد مصلحة نادي الجيش. الآن يحاول مصطفى بكري دخول وتصويب، لكن دفاع قوي، دفاع قوي من أحمد طارق. مصطفى بكري مع حسن كوكب، لراد حسن كوكب، يحاول فريق الجيش. حسن كوكب صوب وإلى الخارج، إلى الخارج، لكن هناك خطأ وإشارة اللعب السلبي. الآن إشارة اللعب السلبي. مصطفى بكري يحاولان، حسن كوكب إلى راد عبد الزيد، دفاع قوي جدا، دفاع قوي جدا من الكرخ. كم متبقي؟ تمريرة تمريرتين، تصويبة مراد عبد الزيد، لكن بعيدة جدا، بعيدة جدا. عادة الكرخ، هل يعدل الكرخ الآن؟ هل يعدل الكرخ الآن؟ جاسم غصاب يمرر جاسم إلى الخارج، لكن لمست أحد لاعبين الجيش. نعم، لمست أحد لاعبين نادي الجيش، وبالتالي الحيازة لمصلحة فريق الكرخ. الكرخ الآن يلعب بدون حارس مرمى. دخول اللاعب أحمد طارق، جاسم غصاب، الأوائل حافظ إلى بدر الدين، ينجح بدر الدين، ينجح بدر الدين ويسجل هدف التعادل، الهدف الرابع عشر. 14 ما بين الكرخ والجيش. الكلاسيكو الآن يعود إلى التعادل من جديد. كلاسيكو كرة اليد العراقية، لا صوت يعلو فوق صوت هذا اللقاء، لا صوت يعلو فوق صوت هذين الفريقين الكبيران في كل شيء على مستوى كرة اليد العراقية. علي وسام إلى راد عبد الزيد، إلى علي وسام من جديد. حسن كوكب، تمريرات للخط الخلفي، محاولة الآن، يحاول الآن، وهنا مروان بن كمال يقابل أبو المجد الذي يعود من الإيقاف. مروان بن كمال يعود من جديد. علي وسام، تمريرة للخارج لم تصل إلى علاء جواد، عادت لمصلحة نادي الكرخ. نادي الكرخ الآن يبحث عن التقدم، يبحث عن هدف 15. 8 دقائق مرت من الشوط الثاني، والحافظ يطلب الهدوء، يطلب التركيز، يطلب الدقة في التصويب. وإلى جاسم غصاب، من سوف يكون عريس هذه الليلة؟ الكرخ يريد أن يفوز لأجل البقاء في الصدارة، وأيضا يبعد الجيش عن المنافسة. نعم يبعد الجيش عن المنافسة. جاسم غصاب الأوائل حافظ، ويبحث عن زاوية التصويب، يمر لأبو المجد. أبو المجد، لكن دفاع قوي من مصطفى بكري، دفاع قوي من مصطفى بكري من أمام أبو المجد اللاعب المصري. الثنائي المصري متواجد الآن، لؤي جمال وأحمد أبو المجد. إشارة اللعب السلبي، والحافظ يبحث عن زاوية التصويب، يمر لجاسم. جاسم، وهنا بدر الدين. يا الله يا الله يا الله يا الله، أي هدف، أي مسافة، أي تصويبة، أي دقة. يا الله على هذا الهدف، هذا هدف من عالم ثاني، من عالم خاص ببدر الدين حمودي، ابن حمودي ناصر. بدر الدين أكيد الفتى يسير على درب أبيه، الفتى على سر أبيه. هذه تصويبات كانت لحمودي ناصر، أكيد بدر الدين لديه الجينات الوراثية من هذه التصويبات. جماهير الكرخ تصفق، تشجع، تؤازر للكناري أمام الجيش العريق. هنا مروان بن كمال، تمريرة لمصطفى الغول، شاهد شبكة صفراء أحاطت بمصطفى الغول. نعم، هذا الغول لا يستطيع، طبعا لا يستطيع أي فريق إيقافه إلا بهذه الطريقة. هنا حسن كوكب إلى علي وسام، لكن هناك دفاع قوي وخطأ لمصلحة نادي الجيش. وإشارة اللعب السلبي، مباراة شاهدنا فيها جميع الفصول، نعم جميع الفصول، جميع التقلبات. الجيش يعود إلى التعديل. 15 مباراة كبيرة
مباراة أوفت بوعودها، أوفت. نستمتع، ولكن خطأ على فريق الكرخة. هجوم سريع ومحمد صاحب، يا الله، هدف آخر للجيش، هدف السادس عشر. قبل قليل، قبل ثواني كان التقدم للكرخة، والآن التقدم للجيش. أي تقلبات في هذه اللقاء. نعم، شاهدنا جميع فصول هذه السنة في هذا اللقاء. شاهدنا الربيع والصيف والخريف والشتاء. نعم، جميع فصول السنة شاهدناها في هذا اللقاء من تقلبات، مرة مع الكرخ، مرة مع الجيش، مرة مع الكرخ، ومرة أخرى مع الجيش. الآن التقدم للجيش والكرخ الباحث عن التعديل. مباراة كبيرة ما بين الفريقين. رامي إلى جاسم إلى أبو المجد تمريرة، لكن هناك خطأ لمصلحة فريق الكرخ، وتبقى الحيازة والهجمة لمصلحة نادي الكرخ. أبو المجد تصويبة، لكن تصدى منير قاسم، البحث عن الهجوم السريع، لكن منير قاسم نعم تريث قليلا. 16-15 فارق هدف لمصلحة نادي الجيش، وبالتالي الجيش لا يريد الاستعجال وضياع الكرة، بل أن يركز لأجل تعزيز الفارق. علي وسام لحسن كوكب، رامي، مصطفى بكري الآن يلعب كجناح يمين. مصطفى لمروان بن كمال لحسن كوكب، ضاعت على حسن، لكن هناك خطأ على رامي علي. نعم، خطأ على رامي علي حسب إشارة الحكم حيدر سلمان. علي وسام إلى حسن كوكب، علي وسام لمروان بن كمال، عادت لعلي وسام، تمريرات سريعة، وأيضا خطأ آخر لمصلحة فريق الجيش. مصطفى محمد إلى علي وسام، إشارة اللعب السلبي، تصويبة من علي وسام، لكن تصدي لحسين عبد الهادي، وقبل هذا التصدي هناك خطأ لمصلحة نادي الجيش. مروان بن كمال لعلي وسام، علي تمريرة، عادت من جديد لحسن كوكب، وبلوك دفاعي موجود. علي رعاد، يا جمالك يا علي، يصوب كرة بطريقة الرعد، وأسكنها شباك الحارس حسين عبد الهادي، وهدف السابع عشر لمصلحة نادي الجيش. الجيش يتقدم الآن بفارق هدفين لمصلحة نادي الجيش، 17 مقابل 15. هل يقلص الآن فريق الكرخة؟ جاسم غصاب الآن فريق الكرخ يلعب بدون حارس مرمى، 7 لاعبين على المستوى الهجومي. في الناحية الهجومية أحمد طارق إلى جاسم غصاب، جاسم، لكن دفاع قوي من مروان بن كمال التونسي، وهنا وائل حافظ، وطلب وقت مستقطع. يتدخل المصري شريف المرسي مدرب نادي الكرخة لأجل وضع الخطط اللازمة قبل ما المباراة تفلت من يده. أحبتي المشاهدين، نعود إليكم مجددا وأحداث الشوط الثاني. 14 دقيقة مرت من أحداث الشوط الثاني. الكرخ 15، الجيش 17. الكرخ يتأخر أمام جماهيره وفي قاعته بفارق هدفين، لكن ممكن أن يتقلص فارق الهدفين
إلى هدف واحد، كون الهجمة لدى فريق الكرخ لدى الكناري. مباراة مهمة ما بين الفريقين، مباراة يعني من الممكن جدا أن تحدد يعني مسار اللقب. لا نريد أن نقول تحدد اللقب، لكن تحدد مسار اللقب. فريق الكرخ خسارة واحدة، أما الجيش لديه خسارة وتعادل. نعم، فارق هدفين. إذا ما فاز فريق الجيش سوف يرتقي هو والشرطة في الصدارة فارق نقطة عن الكرخ، لكن ما زال الأمر مبكر. أحمد طارق إلى رامي، هنا جاسم، يا الله أي دقة بالتصويب، أي دقة بالتصويب. هجوم سريع جدا، هجوم سريع جدا. ينجح فريق الجيش بالرد بسرعة على فريق الكرخة. 18 مقابل 16، فارق هدفين، فارق هدفين. يعود من جديد مصلحة نادي الجيش. جاسم غصاب يحاول الآن فريق الكرخ يلعب بدون حارس مرمى، يلعب بدون حارس مرمى. ومن المحاولة أحمد طارق إلى جاسم غصاب، يبحث عن زي التصويب إلى وائل حافظ. وائل حافظ، هنا التمريرة الأولى جمال، عادت لوائل حافظ، لكن ما كان مسار أمتار. رمية 7 أمتار لمصلحة فريق الكرخ. رمية 7 أمتار. جاسم غصاب على التصويب امام منير قاسم، اللي قلص جاسم غصاب. الفرق الى هدف. جاسم امام منير، لمن الغلبة؟ الغلبة لمنير، الغلبة لمنير قاسم من امام جاسم غصاب. ابقى فارق الهدفان لمصلحة فريق الجيش. منير قاسم يتألق ويتعملق امام جاسم غصاب. الفارق هدفان. الجيش هل يعزز تقدمه إلى 3 أهداف من خلال هذه الهجمة. يحاول الآن حسن كوكب إلى علي وسام، مروان كمال من جديد. حسن كوكب، علي وسام خط الخلفي، البحث عن تصويب مروان، وحسين عبد الهادي ينجح. الآن الهجوم المرتد السريع، بدر الدين نجح بالمرور والتقدم والتصويب والتسجيل. بدر الدين حمودي ناصر يعمل مباراة كبيرة في الشوط الثاني. 17-18، يعود إلى الفارق الهدف، فارق هدف واحد، يعني لا شيء في عالم كرة اليد. علي رعد إلى رائد عبد الزيد، من جديد علي وسام. حسن كوكب، البحث الآن فريق الجيش يبحث عن التقدم من جديد بفارق هدفين. علي وسام إلى حسن كوكب، المحاولة ما زالت، دوران الكرة من اليمين إلى اليسار. حسن كوكب، وهناك خطأ، هناك خطأ ورمية 9 أمتار لمصلحة نادي الجيش. مباراة كبيرة. نعم، إشارة اللعب السلبي. 4 تمريرات، الأولى عدت، الثانية عادت من جديد. يجب أن يصوب حسن كوكب، صوب، لكن هناك خطأ، رمية 9 أمتار. تصدى زين العابدين، باقي تمريرة واحدة، يجب أن يصوب فريق الجيش. هنا تصويبة، يا الله، يا رائد عبد الزيد من مسافة 9 متر. رائد عبد الزيد ينجح بالتسجيل. أي تصويبة دقيقة من رائد عبد الزيد، كان صعب جدا على زين العابدين. والهدف 19 مقابل 17، يعود الفارق إلى هدفين لمصلحة نادي الجيش. يحاول الجيش التمسك بتقدمه، لكن ما زال الوقت مبكر. والحافظ، تمريرا لؤي جمال، أي دفاع قوي من مصطفى بكري من أمام لؤي جمال. والمطالبة برمية جزائية من قبل لؤي جمال. عادت من جديد الهجمة لمصلحة نادي الكرخ. الكرخ يلعب بدون حارس مرمى،
هنا جاسم غصاب الى ماذا هناك طبعا ايقاف اللعب. هناك خطا، نعم خطا لمصلحه نادي الكرخ. جاسم غصاب يحاول الان جاسم الى ابو المجد وصلت لوائل حافظ. دفاع قوي جدا من الجيش، دفاع قوي جدا من الجيش، رغم من هناك زياده عدديه لنادي الكرخ على المستوى الهجومي. وائل حافظ تمريره والهجوم المرتد اكيد علي رعد فاست بريك. ينجح علي رعد بتسجيل هدف رقم 20 ليتقدم فريق الجيش بفارق 3 أهداف. 20 مقابل 17 متبقي ما يقارب 11 هدف. الكرخ يحتاج الى العمل الكبير، الى العمل الكثير لاجل العوده في هذا اللقاء. نعم لديه كل الادوات العوده، لكن الان هو يقابل فريق معروف جدا على المستوى الدفاعي، قوي جدا. وسام الان يدخل جاسم غصاب للؤي ورمية 7 أمتار ولؤي لا داعي لهذه الحركات. وإيقاف على مصطفى محمد بعد الاحتكاك الأخير بدر الدين ومصطفى محمد. وهناك نقاش غير ودي ما بين بدر الدين ومصطفى محمد أيضا. خلاص انتهى كل شيء. اعتذار مصطفى محمد للؤي جمال وخلاص. وأيضا مروان بن كمال أيضا يهدئ من لؤي جمال. رمي 7 أمتار منير قاسم. هذه المرة محمد علي مهدي من أمام منير قاسم. ينجح محمد علي مهدي من أمام منير قاسم. الهدف 18 يتقلص الفارق إلى هدفين. الجيش هل يعود؟ علي وسام، رائد عبد الزيد يحاول الآن فريق الجيش نعم لرد الاستعجال، خاصة لديه لاعب موقوف لمدة دقيقتين وهو مصطفى الغول. هذا يلعب بدون حارس مرمى فريق الكرخ. تمريرة الوسام، رائد عبد الزيد لعلي وسام، حسن كوكب، تمريرات سريعة يحاول فريق الجيش قطعة الكرة ورامي علي آخر من لمسها. نعم رامي علي. عادت من جديد مصلحة نادي الجيش. يحاول الآن حسن كوكب إلى مصطفى بكري إلى علي وسام. يحاول الآن فريق الجيش علي وسام تقدم، ولكن إشارة اللعب السلبي الآن موجودة. محمد صاحب إلى علي وسام إلى علي رعد يحاول المرور. وهناك خطأ. رمية 5 أمتار كم متبقي؟ تمريرة واحدة لمصلحة فريق الجيش. نعم تمريرة واحدة. أنوار ناصر يوقف الوقت ويطلب من اللاعبين الهدوء. محمد صاحب ماذا هناك؟ بطاقة صفراء على شريف المرسي. هناك بطاقة صفراء على شريف المرسي بسبب الاعتراض. شريف المرسي مدرب محترف، يجب أن يكون أكثر هدوءا وأكثر انضباطا. نعم مدرب محترف أيضا على مستوى عالي، لكن تحدث هكذا أمور، خاصة مباراة مضغوطة جدا. علي وسام الآن الهجوم مصلحة فريق الجيش. مصطفى يحاول الآن فريق الجيش أن يسجل. وهنا ماذا هناك؟ دفاع قوي جدا من فريق الكرخ. رمية 9 أمتار ما صارت الهجمة والحيازة. علي وسام وأيضا خطأ آخر لمصلحة فريق الجيش. يحاول الآن البحث عن تصويب من علي وسام إلى مصطفى بكري، لكن دفاع قوي جدا من أسامة رفعت من أمام مصطفى بكري. سبق اللعب هذين اللاعبين مصطفى بكري وأسامة رفعت مع نادي ديالى. مدينة البرتقال معروفة جدا
على مستوى كرة اليد العراقية. علي وسام يمرر لكن تمريرة خلفية خاطئة من راز عبد زيد. الآن الهجوم لمصلحة نادي الكرخ، البحث عن التقليص إلى فارق هدف واحد. رامي علي إلى أبو المجد، أبو المجد إلى أسامة رفعت، إلى أبو المجد من جديد لؤي جمال. تمريرات لمصلحة نادي الكرخ. نادي الكرخ يحاول التركيز في هذه الهجمة ليرذل الاستعجال تماما. نعم يعرف تماما الآن ضياع أي هجمة يعني ضياع المباراة. يجب أن يكون التركيز موجود. هذا هو اللي صار حال لاعبي نادي الكرخ، ونفس الحال بالنسبة لنادي الجيش. خطأ الآن رمية 9 أمتار لمصلحة نادي الكرخ. جاسم غصاب إلى أسامة رفعت، يحاول الآن بدر الدين إلى أبو المجد إلى جاسم. هناك أيضا رمية 9 أمتار. دفاع قوي جدا من لاعبي نادي الجيش. دفاع 6-0. أسامة رفعت إلى جاسم غصاب. المشاهد الآن إشارة اللعب السلبي. جاسم غصاب حاول المرور صعب جدا. مروان بن كمال بنية بدنية قوية. جاسم غصاب تمريرة خلفية، أيضا دفاع قوي، دفاع قوي جدا. لؤي جمال نعم إشارة اللعب السلبي. أبو المجد إلى بدر الدين، أيضا دفاع قوي، أيضا دفاع قوي جدا. مصطفى بكري أمام بدر الدين. إشارة الهجمة لمصلحة نادي الكرخ، إشارة اللعب السلبي. أبو المجد أيضا مرة أخرى، أيضا خطأ آخر لمصلحة فريق الكرخ. الكرخ متمسك جدا في هذه الهجمة، والجيش يدافع بكل شراسة. لاعبين نادي الجيش يدافعون بشراسة كبيرة أمام لاعبين نادي الكرخ. بدر الدين يحاول المرور، بدر الدين يبحث عن زاوية، لكن أيضا خطأ آخر، أخطاء كثيرة أكيد بسبب الدفاع القوي. حيدر سلمان يطلب من اللاعبين العودة. هنا أبو المجد تصويبة وحل منير قاسم. ينجح منير قاسم بالتصدي لتصويبة أبو المجد. حسن كوكب إلى علي رعد. 6 دقائق متبقية حبة المشاهدين، 20 الجيش و18 الكرخ. الجيش يحاول الآن الهدوء، يحاول لا يسرع رتم هذا اللقاء، أن يستهلك الثواني والدقائق المتبقية. دفاع متقدم من لاعبي نادي الكرخ. مصطفى يلعبها غادة عبد الزيد إلى علي وسام. علي وسام تصويبة للخارج، تصويبة علي وسام إلى الخارج. عادت مصلحة نادي الكرخ. نادي الكرخ هل يعود الآن؟ هل يقلص الفارق؟ منوني إلى أبو المجد، أبو المجد لجاسم غصاب، إلى أبو المجد من جديد، جاسم غصاب إلى أسامة رفعت، يلعبها لا منوني أو لؤي جمال. لؤي جمال إلى أبو المجد، أبو المجد إلى منوني، منتظر أسامة إلى منتظر، الخط الخلفي منتظر إلى أسامة. أسامة صوب لكن هناك خطأ، هناك خطأ. ماذا هناك؟ لا وجود لعقوبة الإيقاف، فقط خطأ ورمية 9 أمتار. رمية 9 أمتار. لؤي جمال لأسامة رفعت. بدر الدين لأسامة من جديد. يحاول فريق الكرخ أن يقلص الفارق، هل ينجح أمام هذه الدفاعات القوية؟ هل يصمد دفاع نادي الجيش أمام هذا الهجوم؟ رامي علي ورمية 7 أمتار. نجح رامي علي أن يتسلل من خلف لاعبين نادي الجيش واستلم الكرة، والدفاع الخاطئ من لاعبين نادي الجيش داخل منطقة 6 متر، ورمية 7 أمتار. وينجح بدر الدين، ينجح بدر الدين حمود ناصر بتسجيل رمية 9 أمتار. 4 دقائق وبضع ثواني على نهاية هذا اللقاء. الكرخ يسجل هدفه 19، الجيش 20، فارق هدف واحد. الآن الكرخ يحاول بدفاع قوي من أمام علي رعد، من أمام علي رعد. رعد عبد الزيد إلى علي وسام.
مصطفى بكري، علي وسام، دفاع متقدم من لاعبين نادي الكرخ. نعم دفاع متقدم، علي وسام يحاول هذا المرور، لكن دفاع قوي من ابو المجد، دفاع قوي من ابو المجد من امام رائد عبد الزيد. من جديد رائد عبد الزيد يحاول بنادي الجيش، وهنا مصطفى بكري، ايضا هناك خطا واشاره اللعب السلبي، ايضا اشاره اللعب السلبي، اشاره اللعب السلبي. هنا مصطفى بكري يحاول المرور، رمية 7 أمتار، رمية 7 أمتار لمصلحة نادي الجيش بعد مرور ناجح من مصطفى بكري ولاعبين نادي الجيش، لاعبين نادي الكرخ تحديدا أسامة رفعت نجح، لم ينجح بإيقاف مصطفى بكري. رمية 7 أمتار. أبو المجد يتكلم مع زين العابدين، أبو المجد يحاول التأثير على حسن كوكب، حسن كوكب أمام زين العابدين، هل ينجح زين العابدين؟ أخطأ حسن كوكب، أخطأ حسن كوكب. تذكروا هذه رمية 7 أمتار في الدقيقة 27، تذكروا هذه الرمية. هل يعود نادي الكرخ؟ هل يعدل نادي الكرخ في هذه الهجمة؟ ليس وقت ضاعت هكذا رميات جزائية يا حسن كوكب. أتكلم عن دقيقة 27 متبقي أقل من 3 دقائق وتضيع رمية 7 أمتار. صعب جدا، نعم صعب جدا. والحافظ يعود من جديد، رامي علي لابو المجد إلى رامي، رامي إلى لؤي جمال، خطأ على رامي، خطأ على رامي، دبل على رامي، وبالتالي الآن العودة لمصلحة فريق الجيش. متبقي دقيقتين وبضع ثواني. هجمة مهمة جدا لنادي الجيش، هجمة مهمة جدا لنادي الجيش. إذا ما أراد الفوز في هذا اللقاء عليه التسجيل، والكرخ إذا ما أراد الفوز في هذا اللقاء أو على الأقل التعادل، أن لا يدع الجيش أن يسجل. من سوف تكون له الغلبة في الدقيقتين الأخيرتين؟ ليس وقت الأخطاء يا لاعبي نادي الجيش. لسان حال صلاح راجي، بدر الدين، بدر الدين يسجل هدف التعديل، يسجل هدف التعادل. 20-20 متبقي أقل من دقيقتين. نادي الجيش، لاعبي نادي الجيش أخطأوا في رمي 7 أمتار، وأخطأوا في الهجمة التي قبلها، استغلها نادي الكرخ وعدل النتيجة. 20-20. هذه هجمة مهمة جدا، هجمة مهمة جدا. تتعالى أصوات جماهير نادي الكرخ هنا في قاعة نادي الكرخ. يحاول الآن فريق الجيش، مصطفى بكري إلى على جواد، ينجح على جواد، ينجح على جواد. يتقدم الآن نادي الجيش 21-20. متبقي دقيقة وبضع ثواني، دقيقة أخيرة. هل يعدل الكرخ؟ هل يعدل الكرخ أم الجيش؟ أم الجيش يبقى في صمود الدفاعي؟ لؤي جمال، لؤي جمال يعدل النتيجة. العودة الآن للتعادل، متبقي ما يقارب 40 ثانية. الجيش هل يسجل أم الكرخ يبقى صامت دفاعيا؟ الجيش يحاول الآن التركيز واللعب على الثواني الأخيرة، على الثانية الأخيرة. صلاح راجي يطلب وقت مستقطع من أجل وضع الخطة اللازمة لتسجيل هدف الانتصار، هدف الذهاب إلى القمة، إلى الصدارة. أي مباراة كبيرة ما بين الفريقين. التعادل 21-21، مباراة كاملة الأوصاف يا حبيبي. أي مباراة قوية، كلاسيكو كرة اليد العراقية. أوفى بجميع وعوده، أوفى بجميع محبيه ومتابعيه على هذا اللقاء الكبير في شوطيه الأول والثاني. الوقت المستقطع من صلاح راجي الذي يريد وضع الخطة اللازمة، يريد أن يسجل هدف، وأي هدف سوف يكون هدف وزنه ذهب، هدف وزنه لقب دوري، هدف يجعل المنافسة على أشدها ما بين الجيش والكرخ والشرطة. الشرطة الذي يترقب هذا اللقاء، الذي متواجد الآن في الصدارة بفارق نقطة عن الكرخ، لكن
إذا كان التعديل، إذا أتى التعديل الكرخ سوف يتساوى مع الشرطة، سوف يتساوى مع الشرطة بعدد النقاط، والجيش سوف يكون بفارق نقطة واحدة عن فارق نقطة واحدة عن الأول والثاني. أتكلم إن بقت النتيجة التعادل، ثواني قليلة، هل ينجح الكرخ؟ علي وسام، وهنا علي رعد يحاول، مروان بن كمال، علي وسام، دفاع للكرخ وهجوم للجيش، من ينجح؟ مروان يصوب، والبلوك الدفاعي، وزين العابدين ماذا تفعل؟ وقت مستقطع، شريف المرسي يريد استغلال كل ثانية. مباراة مدربين، مباراة لاعبين، مباراة جميلة جدا، أي مباراة كبيرة قدمها الفريقين، أي مباراة رائعة بصراحة يعني كمتابع كمحايد أقول المباراة حالاتها التعادل، جمالها بالتعادل، لأن بصراحة صعب الخسارة، سوف يكون وقعها صعب جدا على أي فريق يخسر، وبالتالي المباراة يعني نتيجة التعادل عادل جدا. تسع ثواني، هل تكون كفيلة وكافية لنادي الكرخ أن يسجل هدف الفوز، هدف الثلاثة نقاط، هدف الصدارة؟ هل هذه التسع ثواني تعيد الكرخ إلى الصدارة من جديد بعدما تربع عليها نادي الشرطة حاليا بعد فوزه على نفط ميسان 45-22؟ الكرخ يعرف تماما طبعا نتيجة التعادل هي في مصلحة الشرطة كونه سوف يكون مع الكرخ في الصدارة بنفس فارق النقاط. 9 ثواني متبقية، والحافظ البحث الآن منوني، البحث عن التصويت، والحافظ يا الله، والحافظ يحافظ على صدارة الدور العراقي، دور النخبة لكرة اليد. الكرخ يعود إلى الصدارة، أي 9 ثواني وزنها كان وزن الذهب، بقيمة الماس. الكرخ عاد من بعيد وسجل هدف الفوز، وفوز، وشاهد فرحة اللاعبين، شاهد فرحة، نعم يعرفون تماما قيمة هذا الانتصار. ذهب بالكرخ إلى الصدارة. مبارك للكرخ وجماهير الكرخ، وهارد لك للجيش وجماهير الجيش. ماذا هناك يا سيد الحكم؟ هل انتهى اللقاء أم هناك متبقي؟ لا، انتهى اللقاء، وطبعا مبارك للكرخ وجماهير الكرخ، هارد لك للجيش وجماهير الجيش. تقبلوا تحياتي في الختام، معلقكم علي عنب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.